كت غموس نقو كلنا بوشي بيجنا بيمين الغموس كعلمان بيجن لأنه يغمس صاحبه في النار يعني أف سين ده خضان خو نقود كتنا وجري جهنم هذا أو سين كجا أفايا منو سين ده بخود تشتكي منو في ناكل بيت منو بيشتي من أكلي أن تشتكي منو في نديت بيت منو بيشتي من نديتي أن منو في نصاني بيت بيشتي منو في صاني وكي شاد سوريا يان منو في كل بيت أن صاني بيت أن ديت بيت سين خود بيشتي من نديت كا أن من نصانيا أن من ناكليا ها أف سين ده هني قال لك مثلا يعني إلا خضان توبة بك توبة كراس تدرس هكاش قلناها في سيدي خلاص نابك يعني أبا قال لك مثلا قال إجارة تبيني أيدي تشيل بحوالك يخصين خطن هما ببختي باجي نبيش ما حوالي من بواس شلك بيان يا سيارة منه قال لي برا يعني مروف خبابتت آجر جهنم دا بوين ديك ودا حوالش خراسي كات مروفكش خراسي كات تشتكي قال لك مثلا إذن بشتكوا رب العالمين سين خالي والعصر إن الإنسان لفي خسر رب العالمين بدمي زمان سين خوتن كهم إنسان خسارت كده إلا كنب إلا بيشتن أبنا إلا الذين آمنوا إلا أو نبن يتوكوا إيمان باوليه باولي إنها ما جرى إجارة أفشي ديسا يعني أن استباي بلا خدينا باوليه أما فلان ما باوليه بخديه خلاص يعني حتى جرى إجارة نقاش وصاتشي بوي يعني بيشتي سيدا مانا چه بمرون بيشتا فعلا چه كافرن چه واش إيمان بخده هاي إيمان نتنيا بيا برا تو بيشي بلا خده هاي چمكي أو مشركة صنم قريس أو السجدة بالصنمات بل وقت بسياروانشي تعطاكي أوش تقوتي خده هاي ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض لا يقولون الله والعام بيشتا بيغنبالي أكاد بسياروان كي بيجي كي عنده عسمان خلقيات كينا تو بيشن خده بل بوچي وعبادة الصنمات كي آياتك كده بيشتم أوانا قدي أم عبادة الصنامات كين ليقربونا إلى الله زلفا دما نيزيك خدي بك چمكي وان حسن وتخمين واعتقادت كين وبلا أف صنامتا بوان تشتك بيشت بيتم بك هل وكي حاشا يعني كو خدي تعالى جواب بيشت بي أف صنامتا تبلنا بهم بلي خدي تعالى هل فيليرا هنا مش إيمان جاري بناصد إيماني چه أجلي جهلا إيمان چه إيمان لو مبجي ليس الإيمان بالتمني والتحل إيمان لا ما بيعملوا يعني بخزيات لا إيمان بيشتن ما وقر في القلب باوليك اعتقادك كبت دلمروفي وصدقه العمل كل يوم مروفي في باولية راسقود كتن أنا راسقود كتن يعني بيجي أفملوا فيها دي چا تصاني إيمان داره آن نه إيمان داره آن وقت بيشته من إيمان هاي يعني نشانة إيمان هاي چنه دين كتي في راحين چونكي هما لا هما هاتشي كسي وكي پیغمبر السلامت خود السلام قلت يا الصحابية كيف أصبحت يا حارثة قلت أصبحت مؤمنا حقا يا رسول الله قلت قصد خودي أزير أبويا فأس مؤمنة كالرسول درستم قلت علامات إيمانات أشياء هما وصاخ بشت راسي بيجي من إيمانه قلت كأني أنظر إلى عرش ربي بارزا وكأني أنظر إلى أهل الجنة يتزاورون فيها وفيدا تشيتنو بيشتن والله يا قصدي خدي هل وكي أزبر خدما عرش رب العالمين بيشتو بعد خد بينم وهل وكي أزبر خدما أهل بحشتي يسندان وإقادود كانوا يتنافض جرن وهل وكي أزبر خدما جهنمي خلق جهنمي تيدا سلطان پیغمبری صلوات خود سبن و حقا دو ایمان داری فثبت بالثبات بك فراجله علامات ایمانیتی نه ما باوریکت که بیتدلی منو بی و صدقه العمل ما قال اجرا نمونه کوینای بل خودنا يعني نشانة ایمانی نه کسی بشی من ایمانه هی اسمانه همه ایمانه هی پیغمبر صلی الله علیه و سلم بیشتر وقتی دهیتن هندكش أمته من بيشتن إيمانه وش حنجران ناتش تخاره يعني إيمانه بس دي أسمان بيت أما دله نه أف كتشكا وكي قل ديكا خوشير داس بيدي شير فروشن وديكا ويد قوتي كتشا من آفب كينت ناف شير دا وكتشيد قوتي داي مانتنظم يا عمر كري خطابي منع كري قوتي دا ما فيني في شبه كري عمر هاش منو تايا قلت داي ما خود عمر جاش منو تنينه چه اثبات هندید کرد که افکش که ایمان داره افکری آروی و
وقتی قلت بله ما خدي عمر جاش منو تانينا هذا يعني لو ما جاء رب العالمين أمرت كتن والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات بوشي رأسا بلا خدي تنابين القرآن إذا عدك بحث إيمان كلبت وإلا تفرى بحث عمل الصالح يكلب كيم جهانا بيت هكا إلا دي عمل الصالح عمله إني تقريدات نشكي بوشي قل منو في إيمان إنا دي كرياري كت وقت كرياري نكت معناه منو في ادعاء إيمان تكتن بيشتبالي من إيمانه هي نكريارا منو في نعمل كلنا منو في دي بيشتا منو في وصانية هكي قالك بقبينين أدبيني چند نوعی پیچاکیه دیگر نه نویجا نه روژا نه زکات نه شاددانه و بیجه دبشت سعیدات دلی من صافیه نه ونیه هکی او دلی صافی بیتن دی تسلیمی عملی خود تعالی کتن الفيلي باوريشي قال بسلمانا باوري نهما تشتغل طبعا تت المدرسة هون خاصة قال جهلا خاندي بيجي أركان إيماني أصدينة إيماني طبعا أنا خدي أفشش ركن تنت إيماني وقت ملوفي إيمان بركنة كشوان ركننا بيتن إيمان ملوفي ناود الإسلام ركن أولي أبايا كما باوري بخدي هبي نبالي بخدي هبي تني بيجي تبالي الظالم خدي هاي لا وإنما باوري بخدي تعالى أبسي هذه باوري بخدي تعالى هبيتن وكون ربوبيته خدي تعالى رب العالمين ربه رب العالمين خالقه رب العالمين همي تشتكي خلقيات كلي وهمي تشتكي مخلوق خدي تعالى وملوك شيء ضمني ويتشتيه ملوك مخلوق خدي تعالى هذا ايك أنا خدي دو رب العالمين بصانيك وخدي تعالى ربه كسنش وقت ده إيمان إينا كنت بيجي رب العالمين ربه هم اللي بيجي تمشي الحمد لله رب العالمين إذا رب أبايكو خضان يتشت داي كسنا شتن تشتكي بدأ منعك بيداك إلا كنبي إلا خدي لو ما هكذا الفيجوة مثلا دكتورك علاجي مساخك بكتن علماء بيجي ناتشي من بيجتي فلان دكتور از شيء كده حاشا لا وهنا بيجي رب العالمين فلان دكتور أن درمانة فلان دكتور كلنا السبب رب العالمين الشفاء بمفريك أوصاني باوري بربوبية خدي تعالى يا دوي باوري بألوهية خدي تعالى ألوهية أبايا معنى ألوهية تشيء يعني تبصاني وقت بيجي أشهد أن لا إله إلا الله أي لا معبود بحق إلا الله كسكنينا بحقي عبديني بو بيتكرن إلا خدي عبودية بو كسنا هيتكرن إلا بوكي إلا بو خدي يعني سرجماندن سجده بنن تضرع مشكاندن توكل نابد بو كسي بيتكرن إلا بوكي نبيتن إلا بو خدي تعالى يا سيد تبالي بصفات خدي تعالى هبي يعني أف صفات قالك مهمة أسماء الله الحسنى من بصانيتا أو صفات خدي تعالى يعني أفنا بتأهل إيكي بلا خدي معنى أخويا هي أن يختملوا بصانية رب العالمين الرقيبة ورب العالمين بصيرة ورب العالمين عليمة ورب العالمين سميعة ورب العالمين دائما منوفت بيني ومراقبتي المنوفت كاتنو هاش منوفيا وكل منوفيا وصانيتنو أبا همي شل منوفت كات أف إيمانها إيه وقت تا إيمان إنك رب العالمين ربيتها خلاص ما دام ربيتها يعني تو تشتكي يدست خدي تعالى ده شو حس قد يبتكت يعني خلاص بري إنسان أبد نشتن مغرورية بكت نشتن طغيانة بكت بن أمر خدي تعالى أبدا يا دوي أبي وقت يعني بصاني ورب العالمين إله أو يكو يعني ذات بات هم تشتكي يعني ذات فتنة بيتن دي عبوديتي بخدي تعالى